عزيز، هادي باب ماشي بحال هادوك، هادي باب ديال الترك، هادي طيحه بشي 4000 درهم. شتيها؟ هادي ماشي بحال الباب ديالو. هادي الكوزينة، هادي اخي عزيز كانت عندهم هنايا، كانت هنا الباب، وكان هذا معري، هذا كان بحال الباركو كطيح الشتا وكيدخل. زولت هاد الباب وعدلت هاد الموطا، عدلت الطاقة هنايا، وعدلت السخان هنايا، السخان هنا ولابادورة والفران. ها هاد الموطا هذا بحال زايد، هذا اللي شي بدريته ما فهمتش شي 70 ولا 78. هذا بوحدو. النبيره كلشي جديد فيها، كوزينه كلشي ديالها، كلشي ما تشريش حاجة، دخل غير الحوايج ديالك. شي الباب ماشي بحال ديالهم، هما عندهم باب عادي، هادي ديال الترك. هنا salle à manger. هاد المراية اخي عزيز طايحة معدله، غير هادي معدله بشي 3000 درهم. يعني هادو الحاجات زعما اللي واخا بلا حوايج اللي لاصقين. هذه الطاقة الصالة معدلة ب inox بجلجة معدلة. ها طير المحطة. هذا اللي نصور لك بالنهار وبالليل، ولا بغيتي غدا نعاود لك بالنهار إن شاء الله الدنيا. هذيك station قبلت، هذيك station جديدة، هذيك العقبة المحطة. هادو غيبقاو هيدا في كيبيعو.